المرء يعرف في الأنام بفعله، وخصائل المرء الكريم كأصله. اصبر على حلو الزمان ومره، لا تستغيب فتستغاب، وربما من قال شيئا قيل فيه بمثله. وتجنب الفحشاء لا تنطق بها ما دمت في جد الكلام وهزله. وإذا الصديق أسى عليك بجهله فاصفح، لأجل الود ليس لأجله. كم من عالم متفضل قد سبه من لا يساوي غرزة في نعله. البحر تعلو فوقه جيف الفلا، والدر مطمور بأسفل رمله. واعجب لعصفور يزاحم باشقا إلا لطيشته وخفة عقله. إياك تجني شكرا من حنظل، فالشيء يرجع بالمذاق لأصله. في الجو مكتوب على صحف الهوى، من يعمل المعروف يجز بمثله.